مساء عليكم، مرحبا بكم مجددا في قناه فاتي ديليس. كما صارت العاده اليوم جبت لكم بوصفه اللي هي لي بتي فور. لي بتي فور كاين بزاف الاخوات اللي طلبوا لي ندير لهم لي بتي فور وطلبوا لي ندير لهم تاني لا تارت بوم اي لي بيني. دونك ان شاء الله راح نربي رغبات هاد الاخوات. نبداو اليوم بلي بتي فور. واش اللي قلنا باش نديروهم؟ لكم المقادير التاليه: عندكم 500 غرام فرينه دوزاج، عندكم 450 غرام مارغرين، 250 غرام سكر غلاس، 2 حبات بيض ولافاني. دونك نروحو نوجدو هاد لاباط. اذا نبداو بلا مارغرين، ولا عندكم زبده ديروا زبده. دونك نديرو لا مارغرين هنا هايليك، كامل نديروها. نزيدو لو سكر غلاس. دونك رايحين نخلطو هاد لي دوز انغريديون، نخلطوهم بيان حتى يولونا كوم اون كريم باش نديرو لي زو. فوالا هادو زوج نديروهم يتخلطو، مي بيان سور افيك اون باليت اللي هي لا فوي. الوغ هاي كيفاش ولات لكم، ترجع لكم كوم اون كريم. ولا ما عندكمش لو بيترا يعني تقدروا ديروا لو باتور، ما كاش مشكل. كاين ميم لي غوسيت اللي درتهم لكم افون ماشي مشروط ديروهم كامل بلو بيترا ولا بالباتور. كاين كيما باغ اكزومبل العجاجن هذوك اللي درناهم تقدروا ديروهم باليدين. اذا نديروا البيض تاعنا حبه بحبه ونخلطوا. نزيدوا لا دوزيام. اذا هذه كيفاش تولي لكم كوم كريم، وماذا بكم خلوها تتخلط بيان كوم الفو اون فوا كي ديروا البيض، باسكو الا ترجع لكم فريمون كوم اون كريم ليجير هايليك، باش لا بات ا بتي فور ما تجيكمش يابسه. نزيدوا لا فاني هايليك، ونزيدوا لا فارين ونخلوها تدور ان بوبري واحد 4 5 مينوت بلا فارين، باسكو الا ترجع لنا فريمون ليجير باش تجوز لنا فاسيلمون في لا بوش ا دوي. باسكو لما تخلطوهاش مليح راح تجيكم شويه يابسه وتجيكم صعيبه باش تخرج لكم لا بوش ا دوي. فوالا نبداو بالفيتاس مينيمال ومن بعد نطلعوا لا فيتاس تاعنا. الوغ فوالا لا بات تاعنا هايليك، شوف كيفاش رجعت. دونك ما تجيكم يابسه ما تجيكم جاريه، دونك تجيكم نورمال هايليك. دونك رايحين نفاصوني بتي فور تاعنا. دونك لو فور راني شعلتو 350 دوغري فرنايت، واللي عندها سيلسيوس ديرو 180. دونك لا كويسون تاع لي بتي فور رايحه تكون ما بين 15 و 20 دقيقه، ما يطولوش بزاف في الفور. دونك نديرو شويه تاع هنايا لاباط باش لا فاي تاعنا ما تتحركش في الفور هايليك، تقعد لكم فريمون ستابل. فوالا دونك نبداو بلي غوت، سكون ابل سي دي غوت. دونك هايليك تكيو هكذا، طلعوا بين الفوق وتهبطوا لتحت. فوالا هايليك، فوالا شوفوا هايليك. تحبوا ديروهم صغار ديروهم صغار هايليك. دونك هاد لا كونتيتي اللي عطيت لكم تخرج لكم ان بوبري entre 40 à 50 petits fours doublés. Donc quand même c'est une bonne quantité. هايليك باغ اكزومبل تخسر لكم هكذا حبه تنحيوها، تنحى هايليك، نحيها ونعاود لها. فوالا فوالا عملنا دو بلاك. دونك نديروهم في الفور ابخي 15 مينوت ان شاء الله نحيوهم. فوالا
واحده لتحت واحده لفوق. دوكا نوريلكم كيفاش ديروا لي بتيت روزاز. وكاينه نوتر موديل اوسي ديروهم شويه طوال، دونك كل وحده فيكم دير واش تحب كوم موديل. فوالا هايليك. هايليك هاوليك انا طيبناهم. دونك سا دوري واحد ميم با 20 مينوت. هاوليك الا يكونوا سالمون دوغي، ما يكونوش بزاف محروقين. هاوليك ميم الاخر يجوا فريمون طريين. هاوليك دونك حنايا دوكا نروحو نديرو لهم لا ديكوراسيون. الوغ فوالا باش نلصقوهم كل وحده وكيفاش تحب تلصقهم. انا راح ندير لكم شويه نلصقوهم شويه بلا كونفيتور وشويه نلصقهم لكم بلو شوكولا. دونك راح نقلبوهم هكذا. هاوليك سا بلو فاسيل، سا بلو رابيد. فوالا راح نبداو بالشوكولا. دونك درت اون بوشادوي هكذا، نديرو اون بتيت اوفرتور. هايليك دونك نديرو شويه هنا، نديرو برك جهه واحده والجهه الاخرى نحطوها عليها. فوالا هاوليك تبدو هكذا حبه وتلصقوها. فوالا هي بروحها تجمد. دوك رايحه تجمد لكم. هاوليك هاوليك فوالا مازالها سخونه على الشوكولا سي نورمال، مي كي تجمد رايحه تلصق. فوالا دوكا نديرو بلا كونفيتور. هايليك نديرو لها فتحه تاني هادي توت بيتيت اوفرتور باش ما يسيحناش بزاف. دونك كيما درنا في الشوكولا نديرو في لا كونفيتور. تحبو ديرو لا كونفيتور ابريكو ولا ديرو هادي سي لا كونفيتور فramboise. الوغ فوالا ما بيت كملناهم كامل، لصقناهم دو بار دو، درنا مواتي شوكولا مواتي كونفيتور. دونك رايحين نديرو لهم شويه تاع التزيين. عندكم هنايا ان بو دو بيستاش. دونك لا ديكوراسيون سيلون فوتر موين سيلون فوتر غو. عندكم شويه تاع بيستاش، عندكم هنايا نوا دو كوكو، عندكم هنايا لوز ايفيلي غريي كونكاسي كسرتو، وهنا عندكم لو شوكولا نوار باتا غلاسي، ولا تحبوا ديرو اون طابليت. وهذا سي دو فيرميسيل ميتي كولور. دونك نتوما في الدار تحبوا تخلوهم سامبل خلوهم سامبل غير بالشوكولا، تحبوا تزيدوا لهم اون بتيت ديكوراسيون زيدوا له. دونك راح نوريكم كامل كومون اون لي في. دونك اون لي ترامب هنايا هكذا جوست لا تيت دو بتي فور، ماشي كامل، لا بريسك لا موتيي. هايليك فوالا. دونك انا ماذا بكم تحطوها هنا هكذا ونسوبودريو لها شويه تاع لو بيستاش باغ اكزومبل. هذاك ما ترمدوهاش تدخل البيستاش، سينو كامل البيستاش تاعكم يتعمر بالشوكولا. نزيدكم واحده اخرى افيك لو غو دو باغ اكزومبل دو نوا دو كوكو، لا ميم شوز. هايليك قطروها بيان بالشوكولا، حطوها هنا ونزيد لها شويه تاع لو نوا دو كوكو اوسي. هايليك دونك يجمد فيها. نزيد لكم تاني نوتر ديكوراسيون. on va faire un peu d'amande. هايليك نقطروها ونديرو لها شويه تاع اللوز ايفيلي. هايليك يفو ميو تسوبودريو هكذا ميو كو تدخلوه داخل الشوكولا بليتو داخل لاموند. نزيدو وحده بلو فيرميسيل
دونك هنا عندكم بليزيور سورت دو فيرميسيل. انا ندير هذا دونك نرشو هكذايا شويه. هذا هاوليك دونك نكملوهم كامل هكذايا، بعد نخلوهم ينشفوا. الوغ فوالا كملناهم كامل بلا ديكوراسيون. لو شوكولا تاعنا راهو نشف، دونك رايحين نديروهم في صحن التقديم ونعاود نرجع لكم. الوغ فوالا اخواتي انا كملنا لي بتي فور ديالنا. دونك شويه زوق درناهم بلي بيستاش، نص درناه بليزاموند ايفيلي غريي كونكاسي، شويه افيك دو نوا دو كوكو، وهذا افيك دو فيرميسيل ميتي كولور، و بيان سور خلينا شويه كوم افيك دو شوكولا سامبل. دونك سي سا، نتوما جربوها في الدار، يعني كيفيه سهله ايتو. وهذا الكاطو هذا يعني صدقوني فو بوفي لو كونسومي لونطون، يعني ما يقصح لكمش تمتم، صوف الا كان ديروا لا كونفيتور الداخل هذيك الا تكونسوميوها فيت، باسكو لا كونفيتور لا طولت تولي لكم يابسه. دونك دو بريفيرونس ديروا لو شوكولا ان انتيريور تاع لي بتي فور سي ميو. دونك نتمنى الاخوات يطلبوا لي هاد الوصفه، نتمنى يعني ان شاء الله يكونوا شافوها وتبعوني. و pour la tarte aux pommes ou les beignets راح نديرهم ان شاء الله pour les prochains vidéos. Donc هذه هي. N'oubliez pas de vous abonner et de mettre un petit pouce bleu. On se voit inchallah à la prochaine vidéo. إلى اللقاء.